الأستاذة رينا ناصر، أهلا بك. أهلا فيك أستاذ لا عارف. تحكي لنا عن الخمس لغات ولا عن شهادات الماجستير. إيش الاستدامة اللي أنت شغالة فيها؟ أوكي. مفهوم الاستدامة هو مفهوم مش جديد، طلع من الثمانينات القرن الماضي، وكان يعنى بأنه كل إشي تعريفه أنه الإنسان يقدر أنه يعيش ويقضي احتياجاته من غير ما أنه يأثر على الأجيال القادمة من أنها تلبي احتياجاتها. يعني بمعنى آخر، من ناحية بيئية، من ناحية مصادر، من ناحية موارد طبيعية، أنها لا تستنزف. هذا هو مفهوم الاستدامة زي ما عرفته الأمم المتحدة. الاستدامة هي الديمومة، هي تأتي من كلمة الديمومة، أنه يضل في استمرارية وديمومة للمصادر وللموارد وللبيئة وللطبيعة وللكوكب وللحياة. وعندك نشاط في هالمجال وشركة، ولكنك بتأدني في مالطا. ليش؟ هو بالفعل لأنه الاستدامة إلها ثلاث عناصر. الناس عادة تقرنها بالاستدامة البيئية، لأنها بلشت بإعاز من الأمم المتحدة إنه الناس تشتغل على البيئة ويصير في استمرارية لحماية الكوكب وإنهاء الفقر، وطلعوا أهداف التنمية الاجتماعية، الأهداف التنمية المستدامة اللي هي 17 هدف، وصاروا يشتغلوا فيها كخارطة الطريق للاستدامة. ولكن الاستدامة تتضمن الناحية البيئية والاستدامة الاقتصادية والاستدامة الاجتماعية. استني اشرحي لنا بكلام نفهمه. طيب، شو الاجتماعية؟ الاجتماعية هي كل ما يعنى بالمجتمع، يعني إنه يكون مجتمع متنوع، مجتمع مترابط، مجتمع متآزر متكافل مع بعضه البعض، فيه تعاون، فيه شمولية، فيه اندماج بين الناس، بين بعضهم البعض. أنا بالنسبة لي شغفي هو الاستدامة الاجتماعية بصراحة. يعني أي شيء يعنى بأنه الناس تكون حاسة حالها إنها هي قاعدة مشمولة، ليست مش متروكة على جنب، ولا إنه هي مهملة. يكون لها فعاليات، يكون لها دور في المجتمع، دور في القرارات، دور في الحياة وفي المجتمع. عندك المجموعات اللي بتجلسوا فيها وبتتحدثوا لغات، هذا جزء من هذا ولا شيء هواية هاي؟ لا، هو اكشلي، هو بالحقيقه هو يحتوي على الشقين. يعني انا بالنسبه لي عندي شغف بالناس وعندي شغف باللغات. ايش بتعملوا؟ بنلتقي كل شهر مره، وبنظم احتفاليه او حفل له خاص بثقافه معينه، بتبنى ثقافه بلد معين، وبحاول أتواصل مع المجتمع، مع الناس الموجودة من هاي الثقافة في المجتمع عنا، حتى هن يكونوا متفاعلين. لأنه الاستدامة الاجتماعية بتعزز الهوية الشخصية، وبتعزز الانتماء، شعور الانتماء الناس يعني أعطيني ببيئتهم. مثال، آخر مرة اجتمعتوا كنتوا عن ثقافة أي بلد عملنا ثقافة روسيا. وشو سويتوا؟ اللي سويناه إنه سيدات الروسيات اللي تعاونت معهم كانوا بمنتهى التعاون، وكانوا بمنتهى الفخر بثقافتهم وباعتزازهم بهويتهم. رتبت على أساس إنه يكون المحور كليته حول الثقافة الروسية، الفن الروسي، اللغة الروسية. استضفت عندنا ناس عملوا لنا تقديم، عرفونا بروسيا كبلد، كمناخ، كاقتصاد، كفنون، كآداب، تعريف للناس الموجودين اللي هن جايين من مختلف الثقافات، كمان بيجتمعوا حتى يتعرفوا على بعض ويتعلموا عن الثقافات المختلفة. كان في طبيخ في اللقاء؟ طبعا طبعا. شو طبخوا؟ حضر لنا الشيف في الفندق، حضر لنا أطباق روسية تقليدية، سريعة خفيفة، من حلويات ومن موالح من شطائر وهيك شغلات، والناس جدا استمتعت. بعدين استضفت راقصة باليه، والله هي بتعطي دروس هون، عندها معهد لتدريس الباليه.
قامت بالتطوع إنها تعمل لنا فقرة باليه لمدة 3 دقائق. الناس جدا استمتعت فيها لأنها كانت لابسة الزي التقليدي الروسي. كله ستات كانوا؟ لا طبعا لا، ستات ورجال كلهم، ما عندي تفرقة أنا. لا أنا بحب الناس يكونوا كليتهم موجودين. يعني رقص باليه مش رقص شرقي؟ أوكي. لا رقص باليه وبعدين زي محتشم ومحترم، لأنه هن يعني بيعرفوا التقاليد والبلد والعادات، طبعا عندهم إلمام عندهم احترام لتقاليد البلد. وبعد هيك اتفقت مع مدرسة فن إنها تعمل لنا ورشة. جابت لنا خشب، هن بيرسموا على الخشب، هذا جزء من تراثهم. كانت راسمت لنا المتروشكا اللي هي السيدة العلب اللي بقلب العلب، بس هي وجهها. وقعدوا يلونوا ضيوفي واستمتعوا جدا. وبعض منهم قعدوا يحكوا لغات، قعدوا يحكوا فرنسي، قعدوا يحكوا انجليزي. بعض منهم تدرب روسي مع الناس اللي جايين من روسيا، وفي ناس بيحكوا روسي بيحبوا يتدربوا روسي. فاستمتعوا. ما حكيتوا سياسة أوكرانيا كذا؟ لا ما بنحكي. وعلى فكرة الروس يحترمون الحضارة والثقافة الأوكرانية وبيعتبروها امتداد لهم، يعني على مستوى اجتماعي. امتداد زيادة بدهم يدخلوها عندهم. لا بصراحة هو إحنا ما في أهداف سياسية لنا. هو فقط ثقافة، فن، اجتماع، لغة. هي عبارة عن بناء جسور ثقافية بين الناس. بس هذا على سبيل الهواية، يعني ما في مثلا خطة إنه يكون له مردود اقتصادي أو؟ هو بالفعل بلش كأنه كمبادرة، ولكن هو لأنه أنا ما عندي شغل تاني فأنا بعتبره إنه هذا جزء من البزنس تبعي. ولكن لأني أنا بشتغل كل شيء لحالي على مستوى فردي، فالمردود مش كتير لأنه بصرف كتير بصراحة. بس أنا بحب أستمر بهاي الشغلة، لأنه بحب أشوف الانسجام والاندماج والتفاهم بين الناس. لما بيجوا كتير بيكونوا فرحانين ومبسوطين. بصراحة يعني ردود الأفعال كتير كانت جيدة بعد كل لقاء. وأنا عم بتحسن كمان، يعني مرة على مرة أدائي يتحسن، خلينا نقول الأشياء اللي بقدمها أحسن. يعني كل مرة عن مرة عم بيصير في تقدم أكتر وأكتر. فأنا رح أستمر فيها بالرغم من إنه كتير ناس ومنهم يعني ناس مقربين إلي قالوا لي شو بدك بهالشغلة هاي، مو جايبة همها. بس أنا لإلي هذا شغف بصراحة. دايما في مثبطين وفي مشجعين يمكن، ولا لا؟ طبعا، بس أنا لا أستمع للأصوات إلا لصوتي الداخلي، لأنه عندي إيمان بالشغلة اللي بعملها بصراحة، وعندي شغف. بحس إنه حلو كتير نتفاهم إحنا كإنسان، إنسان لإنسان. الإنسانية تجمعنا مهما اختلفنا لونا وعرقا ودينا وقومية، كل شيء إحنا مجموعين كإنسان كبشر. كل واحد بيحب إنه يكون في ناس يتعاطى معها، يتفاهم، يفهم الآخر، يحكي مع الناس، يتعلم. قطر تحوي على 110 جنسيات، هدول اللي لهم تمثيل دبلوماسي، هاي السفارات. فما بالك باللهجات واللغات الموجودة، ما بالك بالناس الموجودين ما عندهم أي تمثيل دبلوماسي. عندك غنى هون، ثراء. العالم كله في قطر موجود. هو يعني ما لفتني في هذه المبادرة إنه في الغرب في كتير مبادرات فردية مليان. عندنا في شح في هذا، فأنت من الندرة اللي فيها الدافع تعملي شيء فردي اجتماعي. هو في الحقيقة أنا بحب أنا اجتماعية إحنا كإنسان، الإنسان هو كائن اجتماعي، ما منعيش لحالنا، صح ولا لا؟ إحنا منعيش في مجتمعات. لما إجيت على قطر لاحظت قديش في لغات وفي قوميات وفي ثقافات عديدة. قلت ما حدا بيختلط مع حدا، يعني الهنود مع بعض بتكتلوا، الإنجليز، الأجانب، العرب، كل واحد بضم قوميته، بضم بلده، أبناء بلده. ليش ما إحنا نتبادل مع بعض؟ ليش ما يكون في عنا منصة اللي نقدر نيجي نتعلم من بعض، بدل ما أنا أسافر؟ أنا عندي العالم موجود هون، مزبوط ولا لا؟ فليش ما نتعرف على بعض وبالعكس يصير في تبادل، بيزيد التفاهم بين الناس، بيزيد اللحمة بالمجتمع كمان. حتى الناس احنا معظمنا مغتربين هون في قطر، بحسوا يمكن بالوحدة مرات لما هن ييجوا ما بيعرفوا ناس، خصوصا بأول سنة سنتين من عيشتهم هون. فليش ما يكون في عنا محل نلتقي فيه؟ المجتمع القطري
ساير مع هذه الفكرة؟ أعتقد أنه أنا ما توسعت كتير، أنا ما عندي علاقات كتير قوية لأنه بالمجتمع. لسه جديد بالضبط. تقريبا في قطر. كم صار لي سنة ونص تقريبا هون. وما عندي علاقات، بتمنى يكون عندي علاقات أكثر. بالعكس أنا بحب أقرب وجهات النظر، إحنا عايشين في بلد جدا متقبل وفاتح إيديه للجميع، فأنا لا أعتقد إنه الناس عندها أي مانع إنها هي تختلط، ولكن يجب إنه يكون في المحفزات للقاء، يكون في محلات اللي الناس تحس حالها إنها بمحل آمن وبمحل مرتب وبمحل إنها بتعرف إنه هذا محل يمثل الثقافة واللغة والإنسانية، مو يعني يقدروا يحسوا بالأمان إنهم يقدروا ييجوا على هيك محلات. السيدة رينا ناصر، أنا تركت شهادات ماجستيرك واللغات الكثيرة واتجهت إلى هذا البريق في شخصيتك وفيما تفعلين. شكرا. فأنا أشكرك شكرا جزيلا. شكرا لك أستاذ عارف على الاستضافة، وأشكر التلفزيون العربي، وإن شاء الله نلتقي مجددا إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا لك. شكرا.